مميتة. شوف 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 السهم وصل للقلب كده. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائنا المشاهدين ومتابعينا في قناتنا خربشة، جبنا لكم فيديو جديد صيد الدببة. هنشوف وانت مع بعض. المسافة اللي قدامكم دي تقريبا 800 متر. وضع الاستعداد. شوف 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 شوف, شوف. الدب يتبرز. إصابة مميتة، كسر له الرقبة حرفيا. شوف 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 الدب فوق الشجرة. وضع الاستعداد. إصابة مميتة. شوف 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 سقط. 445 يردة. وضع الاستعداد. إصابة مميتة. شوف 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 سقط. الرصاص هنا أصابت الكليتين مباشرة في مكان قاتل. دب أسود عملاق. إصابة قاتلة. شوف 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 السهم اخترق الدب. شوف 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 إصابة مميتة. عدى وفات. السهم اخترق الدب بسهولة تامة، كأنه بيخترق قطعة من الزب. إصابة مميتة. السهم وصل للبرميل. إصابة قاتلة. كده الدب ملوش أي فرصة للهرب حرفيا. طبعا هذا مشاهدينا ومتابعينا في كل مكان، اللي ما اشتركش اشترك معانا، وانا اوعدكم باذن الله تعالى جاي يكون احلى واحلى واحلى بفضل الله. الدب بيحاول صد. اصابه قاتله. شوف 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 السهم وصل للقلب. كده الفرصه، الدب ملوش اي فرصه ابدا للهرب. إصابة مميتة. السهم اخترق الدب ووصل للبرميل. دب بني. وضع الاستعداد. الصياد فوق الشجرة. الدب بيحاول أكل الحبوب. إصابة مميتة. شوف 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 الدب سقط. ما بعدش أبدا. هنا تعتبر المسافة صفر في الرأس. إصابة قاتلة. دب أسود عملاق. هنشوف إيه اللي هيحصل. في الصدر. الدب سقط. إصابة مميتة. لو السهم قوي كان أصاب الدبين بسهم واحد. إصابة مميتة. الدب السهم اخترق. شوف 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 وصل للأرض. اخترق الدب. إصابة مميتة. ضخم أصابه بالنشاب. إصابة قاتلة. شوف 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 السهم عدى وفات. اخترق القلب. خلاص القلب توقف.
الدب سقط سقوط مدمر، إصابة مميتة. هنا السهم أساب القلب، صياد محترف. هنا أصاب الكتف، إصابة غير مميتة على الإطلاق. هو نفس الدب بعد الإصابة، كده الإصابة قاتلة، أصبت الرئتين. في صياد محترف بيركز على القلب والرئتين حجمهم كبير، إصابة مميتة. شوف الصيد هنا من أجل اللحوم والجلود، إصابة قاتلة. الصياد المحترف من السهم الأول، شوف حب يصيب الرقبة، إصابة مميتة. ده نقول عليه صياد محترف حرفيا، عرف يختار القلب. شوف السهم اخترق الدب ورشق في الارض، دب عملاق، إصابة مميتة. في طفرات في الدماغ حجم، متوسط الدب الأسود 250 كيلو جرام، لكن في دببة طفرات بتوصل وزنها ال 350 كيلو، بتعدي الميزان. وأيضا في الدب الأشهب هنجيب حلقة عن قوة الدب الأشهب. سائد الطرائد عامة، سبحان الله، مكنسة، إصابة مميتة، آكل كل شيء، حشرات، أعشاب، فواكه، قمامة، وأيضا بتصيد الطرائد، إصابة مميتة. شوف دب عملاق، السهم اخترق القلب حرفيا. شوف أصاب الكتف، هنا إصابة غير قاتلة. فضلا وليس أمرا ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا.